أنا كريدة راضية، كنفتش على راجلي اللي اختفى في شهر 3 فيه 12 في 2012، جا موراه شي واحد ومشى معاه من تما رجع. الله يرحم الوالدين اللي شافو ولا جاب عليه خبر في شي بلاصة يعلم الدوزيم ولا الرقم اللي على الشاشة. وإلا كنت كتشوفني راه ولادك توحشوك والوالدين ديالك وحنا كلشي. ديالي هادي 33 عام باش تزوجنا انا وياه، وعندنا ثلاثة د الوليدات. المهم مشاكل ما عندناش مع الناس ولا شي حاجه، ما عندنا حتى شي حاجة مع شي واحد، ولا حول الله. ما عرفناش شنو نزل علينا، شنو صار علينا باش خرج راجلي ما رجعش. جا مورا واحد السيد بالطوموبيل وصونا، جاوبنا، قال كاين راجل ديالك؟ قلت له كاين. قال لي كلموه، كلمتولو وهبط عنده. هبط عنده، منين هبط عنده ركب معاه في الطوموبيل ومشى، ما ولاش رجع. هذاك الراجل ما عمرو رجع عنده قبل؟ ما انا ما كنتابعش، الناس كيجيو عنده بزاف على حسب الدوزان، الناس كيجيو بزاف بالطوموبيلات، ما نقدرش نقول لك واش جا ولا ما جاش، ولا كاين الناس اللي كيجيو ما كنشوفهمش انا. ولكن هذاك السيد اللي جا داك الصباح هذاك ما عمري انا شفتو. ما عليناش حنا العيب، حنا ما منيوش الراجل ديالي وبعد ولادي، ما عليناش العيب والو، ما علينا العيب. ولادي عما مشوقين لباهم، صافي ما بقيناش، ظلمت علينا الدنيا. يعني بزاف د الحاجات، رافده المسؤولية ديال الظروف ديال الدار د ولادي، راه فيا اب فيا ام، الام فيا كل شيء، وانا كان ما عارفاش الراجل ديالي شنو صار به. كنترجع لله الا كان كي يشوف ولا شي حاجه، ولادو توحشوه، احنا توحشناه وخلى بلاصتو كبيرة بزاف وما قادرينش نزيدو نصبروا عليه. راه متوحشناه بزاف وتوحشوا ولادو والعائلة ديالو وكاملين، ما علينا لا عيد ولا مواسم ولا حتى شي حاجه. حنا ظروفنا كنقاسيوها، كنعاني من الجهة ديالو اللي ما كاينش، خلى علينا الدنيا خاويه، ليلنا ما هو ليل ونهارنا ما هو نهار، هادشي اللي عطا الله. كنعانيو من هاد الشيء يوميا، كيصبح الصباح الولد شاد بلاصتو، شاد عليه بوتينه، عاودتك نفس القصة. يعني ما كتفكر غير في باها، ما عندها حتى شي حاجة تفكر فيها. مرضنا مرض نفساني في الحياة ديالنا. ريهام مدرسه نقصت منها، ولادي كل واحد ضاعوا في الحياة ديالهم. دابا منين غاب الراجل ديالي ولا عندنا من غير مصروف، من غير حاجة مادية ديال الدار، ولا عندي مرض مدمن ديال القلب، الشبكة د عيني مشات لي ما بقيتش نشوف، المصروف ديال الدواء كثر وكثر، المعاناة ديالنا تحطمت بزاف. شحال خصك تفكر في هذه، تفكر في مول الدار ما كاينش، تفكر في الولد بحال مرض نفساني غير ساد عليه، ما يخرج ما يدخل ما يجلس في قهوة ما والو.